Votre agence immobilière Bamkna. أجود العروض بكل شفافية ووضوح. خليكم متابعين. شكرا لكم على الاشتراك في قناة بامكنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم عقارات بامكنا، قناة الوسيط الاحترافي بامتياز مدينة مكناس، قناة اللي تتقربكم من جميع العروض العقارية المختلفة في جميع أحياء مدينة مكناس والنواحي. واليوم مشاهدينا الكرام جبت لكم أكبر همزة طبيعة الحال، لا بالنسبة للثمن لا بالنسبة لافينيسيو وكذلك الموقع، وزيد ان الثمن همزه بمعنى الكلمه. حنا مشاهدينا الكرام في منزل اخ بلس 2. هذا المنزل اخ بلس 2 كل طابق عندنا فيه جوج شقق. اذا المجموع ديال هذا المنزل اخ بلس 2 اللي فيه جوج واجهات 6 ديال البرطمات، كل طابق بالنسبه للطابق الارضي جوج برطمات، بالنسبه للطابق الاول والثاني كذلك جوج برطمات، بالاضافه الى ان السطح ملكيه مشتركه. كل برطمه عندها الروبيني ديالها اللي تتحكم فيه من البرطمه ديالو في السطح بالنسبه للملكيه المشتركه. اما بالنسبه للثمن فهو 28 مليون مشاهدينا الكرام. اذا ولينا تنهضروا في الثمن ديال الاقتصادي والجوده والاتقان والفصاله، يعني من السكن الممتاز. اذا شوفوا معايا الدار كلها تبارك الله مصبوغه بالصباغه البلاتينيه. للذكر ان مازال بعض اللي تخافوا فيها، ولكن بحكم ان هاد البرطمات تيطيروا عندنا دغيا، يعني هاد البرطمات ماشي عاد تسيق الدار ولا عاد فينا عاد نصوروا عاد تباع، لا، حيت الثمن قليل في السوق. موقع وهو حي كامليه، الزئه جديده، المرافق متوفره، المدرسه، ترونسبور، كذلك الجامع، كذلك اللي اهم هما المرافق الاساسيه اليوميه، كلشي متوفر حداك في هذه الشقه او في هذا المنزل هذا. وإلا لاحظتوا معايا لا فينيسيو تتحدث مباشره معكم بالنسبه للنظره ديالكم في هذا الفيديو هذا. عندنا اول حاجه هاد الشقه هذه تتمتاز بالاطلاله تقريبا الكليه على الشارع. اذا عندنا الشرجم الاول بالريدو الكتريك على الشارع، عندنا المطبخ اللي مازال في اطار الانجاز على الشارع، غيكونوا بلاكارات هنايا كما تشوفوا، غادي يكون واحد البلاكارات مشاهدينا الكرام بالنسبه لنفس البلاكارات ام دي اف. اما البوطاجي راه مضالي، وكذلك الشرجم عندنا الاطلاله على برا، بالاضافه الى ان هذا الشرجم هذا راه الكتريك بالنسبه للريدويات، بالاضافه الى البيت النعاس اللي كذلك حتى هو مشاهدينا الكرام عندنا الاطلاله ديالو على الشارع. ونزيدكم هذه راه الا جا الانسان وشافها مباشره وطلينا من هاد الشريجمات غادي تقول راك في الطابق الاول، ولكن لا، حنايا في الطابق الارضي. هو هاد القطعه الارضيه جايه عاليه بالنسبه للمقاول، زاد علا بالنسبه للساس، يعني الطبله تعلات بزاف بحكم ان زاد فيها تقريبا 1 المتر، عاد بنى السفليه وعاد بنى الطابق الاول والثاني، حكم ان هذا لافونتاج كبير بالنسبه لهذه الطبقه هذه، واخا سفليه ولكن العلو عاليه بالنسبه للمستوى ديال الزنقه او الارض او الخارج ديال هذا المنزل هذا. اذا هنايا هادو معلومات مهمين ديال هذا العقار. واجيو نشوفوا الفصاله. عطيناكم الموقع، عطيناكم الثمن، ولكن بقاو معايا باش تكتشفوا الفصاله. كما تشوفوها نتوما، يعني حنايا مازال في اطار الانجاز. هذا المنزل تبعت لنا شقه، عندنا سفليه كذلك شويه صغيره على هذه ولكن فيها جوج واجهات، كذلك الباب لونطري ديال الدار اخ بلس 2. كاين الباب هنايا ديال السفليه الاولى، وكاين الباب ديال السفليه الثانيه اللي تنطرحوها عليكم بالثمن ديال 28. المساحه مشاهدينا الكرام الاجماليه 70 متر، وكذلك فيها مواصفات عاليه الجوده. هنا مشاهدينا الكرام هي تندخلوا على الباب تلقاو واحد الكولوار. اول حاجه تلقاو هذا الكولوار هنا على يدينا على اليسر عندنا الغرفه الاولى، غرفه ممتازه ما فيها لا سواري، بصباغه البلاتينيه، البلافو ديالها جد ممتاز كما تشوفوا. كذلك هنايا البانو ديال التلفازه، وكذلك هنا غادي يكون باب الالومنيوم اللي غادي تخرج اللاكور، حيت هذه الشقه فيها لاكور مشاهدينا الكرام، وهذا هو الشرجم الوحيد اللي تطلع اللاكور مشاهدينا الكرام بالنسبه لهذه الشقه هذه. وجميع الشريجمات ديال البيت الاخر الثاني وكذلك ديال الكوزينه وديال الصالون تيطلعوا على برا، يعني عندك تقريبا الشقه كامله تطلع على برا من غير هذا البيت هذا اللي تيطلع للاكور. اذا كما تشوفوا الصباغه بيضاء جد ممتازه، البيبان جد راقيين مازال ما ركبوش لي بواني، ولكن بحكم ان هاد البرطمات دغيا تيطيروا
راه تنجيو نصوروهم في اطار الانجاز، يعني باينين، بين الفصاله، بين الصباغه، بين الجليج، فقط مازال السانيتير ومازال لي بواني بالاضافه الى البيبان ديال الالومنيوم. هنا مشاهدينا الكرام عندنا لانستالاسيون ديال الفاسك موبلي، ممكن تضيف هنا واحد الفاسك موبلي ديال تركيا، راه تيديروا شي 1000 1200 درهم، تيجيو زويونين وتعطيو واحد الديكور ممتاز. هنا كذلك عندنا الدوش والطواليط اعزكم الله، كما تشوفوا راه مجلج لا من الحيط وكذلك من الاتساع. غيكون هنايا يعني فاسك كذلك، غادي يكون كذلك هنايا طواليط روميه، والرشاش اللي غادي يكون يعني في هذا القنت هذا باش ممكن تكاشيه بالالومنيوم وتعزلو. اما فوق الدوش راه طبيعه الحال تكون عندنا واحد الديبار. اذا هنايا غرفه، هنايا عندنا لانستالاسيون دو فاسك، هنايا عندنا الدوش والطواليط، وعندنا كذلك الفوق ديبار. اجيو تشوفوا معايا الصالون. الصالون تر الانتباه ديالي، اول حاجه جاي معزول وجاي قريب للباب وجاي معزول، يعني ممكن تفرشوا بربعه ديال الحيوط. اذا تفرش تفريشه هكا وتفرش تفريشه هكا وتفرش تفريشه هكا، يعني تفريشه كومبلي لهذا الصالون هذا. وشوفوا الجماليه ديال اللوينات اللي تختاروا فيه، ناسقين لا بالنسبه للحيط ديال البانو ديال التلفازه، لا بالنسبه للزواقه اللي عندنا بالنسبه للصالون. وراه جاي كبير، المساحه تقريبا ديال 5 على 23، وعندنا فيه شارجم كبير، الاطلال على برا وكذلك العلو. اذا ما غاديش نحتاج انني نصوركم على برا. الناس اللي انتريسي تجي مرحبا بها. بالنسبه للوكاله العقاريه عقارات بامكنه، الزياره والاستشاره غراتوي، اجيو مرحبا بكم. الوكاله اللي تتواجد في كاميليا، حنا فرا الاشاره ديالكم، اجيو وشوفوا مباشره هذا العرض وعينوه، وكذلك غادي يعجبكم 100%، لا بالنسبه للثمن ديالو ولا بالنسبه لافينيسيو ديالو. اذا الصالون جاي من اتساع، جاي فيه العمق، كذلك فيه اتساع حتى في العرض، وكذلك مشاهدينا الكرام جاي معزول وممتاز. هنايا عندنا كذلك كولوار اللي تيدينا للكوزينه. كوزينه كما هضرنا غادي يكون فيها البلاكارات الفوق والتحت. هنايا غيكونوا البلاكارات هما تيلصقوا في اطار الانجاز، وكذلك الشرجم الومنيوم الكتريك. بالاضافه الى ان ممكن دير هنا ماكينه الصابون، وممكن دير ماكينه الصابون في ذاك لاكوغ، حيت ذاك لاكوغ غينفع بزاف مشاهدينا الكرام بالنسبه لي زاكسيسوار الزايدين. هنايا بيت النعاس، بيت النعاس كما تشوفوا جاي ممتاز، جاي بالشرجم ديالو. كذلك عندنا هنا البانو ديال التلفازه، كذلك عندنا البلاكار بطبيعه الحال اللي مازال في اطار الانجاز، وكذلك زويقه زويونه بالنسبه للفو بلافو سامبل بلي سبوت ديالها. اذا شقه مثاليه بالثمن ديال 28 مليون في حي كاميليات الزئه الجديده، المدرسه، السويقه، كلشي متوفر حداك، وثمن جد مناسب فقط مشاهدينا الكرام 28 مليون. اذا سارعوا سارعوا، راه عندنا 2 شقق فقط اللي بقاو بالنسبه لهذا الثمن هذا، وعندنا ان شاء الله في الطبق الاول والثاني راه غادي نحط لكم الثمن ديال 35 مليون، 3 الغرف راه غادي تلقاوها بطبيعه الحال في القناه ديالكم عقارات بامكنه. الى اللقاء، ونتلاقاو في عرض جديد على القناه ديالكم عقارات بامكنه.